السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. إذا سوف نرى في هذا لا سيونس الدرس الأول، يعني بخومييغ كور في الرياضيات، يعني المات بخومييغ اني كوليج. إذا أول درس هو لي زوبيراسيون سور لي نومبر أونتيي إي ديسيمو. لي زوبيراسيون سور لي نومبر أونتيي إي ديسيمو، يعني العمليات على الأعداد الصحيحة والعشرية. نعني بلي زوبيراسيون يعني لوبيراسيون ديال لاديسيون عملية الجمع، لا سوستراكسيون عملية الطرح، لا ملتيبليكاسيون عملية الضرب، لا ديفيزيون عملية القسمة. إذا سوف نرى كومون كالكيلي لي زوبيراسيون. إذا كان عندنا واحد التعبير جبري يحتوي على عملية الجمع والطرح والضرب أو والقسمة. إذا غنشوفو بخومييغ بارتي، يعني الجزء الأول من هذا الدرس هذا. إذا أذكر بأن هاد الدروس هادو كيتعلقو بخومييغ اني كوليج ماس أون فرونسي. إذا ماس كوليج بيوف، يعني غنشوفو قلنا أول درس بخومييغ اني كوليج. إذا ناخدو هاد أولا نشوفو واحد مقتطف من التراديكسيون، هي الترجمة. نشوفو أولا ترجمة بعض المصطلحات. هنايا بالنسبة لإكسبرسيون ليتيرال، إكسبرسيون ليتيرال يعني به تعبير جبري. إكسبرسيون ليتيرال يعني تعبير جبري. هنايا باغ إكزومبل، مثلا عندنا هنا أ إيكال 9 بليس 5 موان 3 موان 12. يعني هاد 9 بليس 5 موان 3 موان 12 فهو يسمى تعبير جبري، يسمى تعبير جبري. يعني هاد الحساب هذا يسمى تعبير جبري يحتوي على عملية جمع والطرح. نعم، إذا كنعنيو بهاد الكتابة، هاد المجموعة من العمليات كنعنيو بها تعبير جبري، يعني اون ابل اكسبرسيون ليتيرال. هنايا العامل يسابيل لو فاكتور. في الرياضيات العامل يسابيل لو فاكتور. الجداء يسابيل لو برودوي. إذا باش نشرحو ناخدو هاد ليكزومبل هذا، عندنا 8 فوا 5 إيكالا 40. 8 فوا 5 إيكالا 40، يعني هاد 8 هذا كنسميلو فاكتور، يعني العامل الأول. 5 أيضا أوسي يسابيل لو فاكتور. دونك 8 إي 5 يسابيل دي فاكتور، يعني عوامل. 8 يسابيل لو بخومييغ فاكتور، 5 يسابيل لو دوزيام فاكتور. لا كانت عندنا عملية ضرب، لا ملتيبليكاسيون. هاد الخارج هذا 40 كنسميوه برودوي، يعني الجداء. يعني هاد الأشياء رأيتموها في المستوى الابتدائي في السنة السادسة ابتدائي. إذا هاد الخارج ديال الجداء كنسميوه برودوي، يعني برودوي هو الجداء. إذا ويت لو فاكتور بخومييغ فاكتور، 5 دوزيام فاكتور، 40 كنعنيو بها الجداء. إذا هذه مصطلحات جديدة إن شاء الله سوف ترونها بخومييغ اني كوليج. بالنسبة للمجموع كما تعلمون يسابيل لا سوم. المجموع يسابيل لا سوم. باغ اكزومبل مثلا 5 بليس 7 إيكال 12. 5 بليس 7 إيكال 12، ألوغ 12 يسابيل لا سوم. الفرق لا ديفيرونس. الفرق يسابيل لا ديفيرونس. باغ اكزومبل 9 موان 3 إيكال 6. 9 موان 3 إيكال 6. 6 يسابيل لا ديفيرونس، يعني الفرق. بالنسبة للقسمة تعلمونها جميعا، القسمة يسابيل لا ديفيزيون، الضرب يسابيل لا ملتيبليكاسيون. إذا هذه ترجمة بعض المصطلحات كتعلق بهذا الدرس. إذا نمشيو هنايا بروميير بروبريتي، يعني الخاصية الأولى. إذا باش نشوفو هاد الخاصية هادي، الخاصية يسابيل لا بروبريتي. الخاصية يسابيل لا بروبريتي. إذا هنايا بالنسبة لهاد الترجمة هادي يجب هنايا أن تركزوا عليها وتراجعونها، لأنها كما قلت لكم سابقا في الفيديوهات السابقة، إذا هي الترجمة ضرورية لمسايرة المات أون فرونسي. إذا مرة ناخذ مثلا 5 كلمات أو 6 كلمات مترجمة من العربية للفرنسية باش منلقاوش مشكل في فهم لي دوفوار ديال المات أون فرونسي. إذا قلنا غناخدو بخومييغ كيسيون، calculer les expressions suivantes. calculer les expressions suivantes يعني أنجز أو احسب التعابير التالية. الإكسبرسيون قلنا سابقا هي التعابير التالية. ناخذ هنايا هاد هذا إيكال 6 فوا 5 بليس 10. هنا شحال من غادي يقولك مثلا اش كتبنا تساوي، يعني باش تختصروا هاد الكتابة هادي 6 فوا 5 بليس 10 كنسميوها نقدروا نسميوها بي سي دي إلى غير ذلك. يعني هاد 6 فوا 5 بليس 10 هو تعبير كتابي، يعني هاد التعبير الكتابي يسابيل إذا هنايا غنزو هاد 6 فوا 5 بليس 10. ماذا نلاحظ؟ هنا عندنا عمليات في وزائد.
إذا هنايا باش تكون عندما تكون عندنا عملية ضرب وزائد ضروري كنعطيو الأسبقية لعملية الضرب. إذا باش نهزو هاد التعبير هذا كنبداو بعملية الضرب هي الأولى. إذا on commence par la multiplication et après l'addition. إذا كنعطيو الأسبقية لعملية الضرب. عندما يكون عندنا تعبير كتابي يحتوي على عملية في وزائد أو عملية في أو ناقص كنعطيو الأولوية أو الأسبقية للضرب. يعني كنخرجو 6 في 5 ثم نضيف إليه 10. هنا ميمكنش ناخدو 10 زائد 5 لا يمكن، لأننا عندنا 5 مرتبطة ب6. 5 فوا 6 راه عدد، ميمكنش نديرو 10 فوا 10 بليس 5 15 ونضربوها ب6. لا، هاد 10 راه عدد بوحدو، وهاد 6 فوا 5 راه عدد، يعني ميمكنش نجمع 10 زائد 5. إذا هذا راه عملية في. إذا كنعطيو الأسبقية الضرب ثم زائد 10. يعني هاد 5 فوا 6 5 مع 6 ميمكنش نجمع 10 مع 5. إذا قلنا أعيد أكرر لكي تفهموا جيدا. إذا قلنا 6 فوا 5 كانت عملية الضرب، كنحسبو 6 فوا 5 والذي حصلنا عليه كنجمعو مع 10. ميمكنش نجمعو 10 مع 5 وميمكنش نجمع 10 مع 6. إذا هنايا أون كومونس نبداو. إذا قلنا هنا 6 فوا 5 إيكالا 30 بليس 10. إذا هنايا نجزنا عملية الضرب ثم بعد ذلك ننجز عملية زائد. إذا 6 فوا 5 إيكالا 30 ثم ننجز. إذا هذا غنحسبو عملية الجمع. 30 بليس 10 إيكالا 40. يعني هادشي كلو كنديروه كنهزوه مونطالمون يعني ذهنيا. ألوغ أ إيكالا 40. يعني هاد التعبير الكتابي أ إيكالا 40. شوفو هنايا دوزيام إكزامبل. دوزيام إكزامبل هنايا لاحظوا معايا جيدا. إذا كما قلت لكم سابقا الرياضيات راه مادة الملاحظة والانتباه. إذا ضروري يجب أن نلاحظ. إذا الملاحظة كتبين لك شنو اللي عندك وشنو اللي ما عندكش. إذا نلاحظوا هاد التعبير الكتابي و بيان إكسبرسيون ليترال، هنا عندنا القسمة وناقص. هنايا سي لا ميم شوز. كتكون عندنا هنا لا ديفيزيون اون كومونس كالكي برومييرمون لا ديفيزيون اي بوي لا ديفيرونس. إذا كنعطيو الأسبقية للقسمة مثل الضرب. ما يمكنش ناخدو 4 ناقص 2.5 لأنها 12 قسمة 4 راه عدد مثل عملية الضرب 6 فوا 5. يعني هذا كله عدد. إذا خصنا ننزلو القسمة ثم عملية الطرح. ما يمكنش غناخدو 4 ناقص 2.5. لماذا؟ لأن قلنا 12 قسمة 4 راه عدد، أصلا هذا راه عدد. إذا كنعطيو الأسبقية لا ديفيزيون اي بوي لا سوستراكسيون. نعطيو الأسبقية القسمة ثم ناقص مثل هاد الضرب عدد زائد. إذا لا يمكن باش ننزلو 4 ناقص 2.5 أو 12 نقص من 2.5. إذا كنعطيو عملية قلنا الأسبقية للقسمة ثم عملية ناقص. إلا كانت عندنا زائد لا ميم شوز، كنعطيو الأسبقية للقسمة ثم عملية زائد. إلا كانت عندنا الضرب غنشوفو هاد القسمة والضرب في أسئلة مقبلة. إذا on commence 12 divisé par 4 égale 3. 12 divisé par 3 égale divisé par 4 égale 3. Donc il reste 3 moins 2,5. On continue. 3 moins 2,5 simplement égal à 0,5. ضروري خصكم تعودوا على لا كومونيكاسيون en français بالنسبة للماتيماتيك. إذا je répète 12 divisé par 4 égale à 3 et 3 moins 2,5 égale à 0,5. C'est toujours on donne la priorité pour la division et puis la soustraction. يعني كنعطيو الأسبقية قلنا القسمة ثم عملية ناقص. إذا كننزلو هاد العملية 12 قسمة 4 3 ثم نقوم بعملية ناقص. إذا إلا كان عندنا الضرب والقسمة كنعطيو الأسبقية للضرب ثم زائد الأسبقية للقسمة عاد ناقص. ميمكنش نقص هذا من هذا لأن قلنا هذا راه عدد. إذا كنهزو عملية القسمة عاد عملية الطرح مثل السؤال السابق آخر. دونك هنايا بي إيكالا 0,5 يعني هاد التعبير الكتابي إيكالا 0,5. نمر الآن إلى السي. إذا لاحظوا معي جيدا هنا عندنا
عندنا عملية الطرح ثم عملية الضرب ثم عملية القسمة. إذا هنايا كاين بعض التلاميذ مثلا غادي ياخد 4 وينقص منها 7 ثم ينجز عملية في على قسمة. لا يمكن. هنا شنو عندنا؟ اش قلنا سابقا؟ كنعطيو الأسبقية لعملية الضرب ثم القسمة. On donne la priorité pour la multiplication et puis la division. إذا كنمشيو on commence par la multiplication et la division. إذا كنديرو عملية الضرب ثم عملية القسمة عاد كنرجع لعملية الطرح. إذا on commence par la multiplication et la division et puis كنرجعو لعملية الطرح. إذا غادي نكتبو، إذا غتبقى عندنا 40 نحتفظو ب40 لأن كما قلت ميمكنش نقص 40 من 70 لأن هذا كله عدد. هاد الضرب وهاد القسم راه كله عدد. وهنا ميمكنش ننجز عملية عملية القسمة. ناخدو 6 قسمة 2 عاد نضرب في 4. إذا هنايا كنبداو من اليسار لليمين. إذا نبدأ بعملية الضرب ثم عملية القسمة عاد كنرجع لعملية الطرح. إذا 7 fois 6 égale 42. ثم نرجعو ونتمم. إذا قلنا جزنا 7 في 6 42. إذا هنايا نكملو بعملية القسمة. إذا قلنا عملية في قسمة عاد عملية طرح. 42 قسمة 2 هي 21. ثم في الأخير ننجز عملية الطرح. 4 ناقص 21. هنايا 0 ناقص 1 لا يمكن. عاد ناقص 1 هي 9. صافدو بواحد. 4 ناقص 3 هي 1. إذا هاد التعبير إيكالا 19. دونك هنايا إذا هاد ليكزامبل كنخرجو منو كنقولو منو واحد بروبريتي. بروبريتي شناهي؟ هي القاعدة أو الخاصية. بروبريتي يسابيل القاعدة أو الخاصية. Première propriété. Dans une expression littérale, on commence à calculer par la multiplication et la division et après la soustraction et l'addition. Je répète, dans une expression littérale, on commence à calculer par la multiplication et la division et après la multiplication et l'addition. يعني قلنا كما شرحت سابقا إذا كان عندنا تعبير كتابي يحتوي على عملية ضرب وزائد مثلا أو ضرب وناقص، إذا قلنا كنعطيو الأسبقية للضرب ثم زائد. عندنا تعبير مثلا تعبير حسابي في عملية ناقص قسمة وناقص كنعطيو الأسبقية للقسمة عاد ناقص. هنا أيضا الأسبقية لعملية الضرب والقسمة عاد ناقص. إذا ضروري إذا كان عندنا تعبير كتابي يحتوي على عملية الضرب والقسمة وناقص كنعطيو الأسبقية للضرب ثم كنعطيو الأسبقية للضرب والقسمة ثم عاد كنمروا إلى عملية الجمع وعملية الطرح. إذا هذه بخوميير بروبريتي. إذا ركزوا عليها الله يرضي عليكم. إذا نمر الآن إلى دوزيام إكزامبل. عندنا هنايا باغ إكزامبل أو إيكال 9 فوا 2 ديفيزي باغ 6. هنايا اش كنلاحظو؟ عندنا غير الضرب والقسمة. إذا هنايا كنبداو أون كومونس كالكيلي باغ لا غوش فيغ لا دغواس. كنبداو من اليسار لليمين. ميمكنش نقسمو 6 على 2 على نضرب 9. خطأ. إذا أون كومونس دو لا غوش فيغ لا دغواس. كنبداو من اليسار لليمين سواء كان عندنا الضرب في الأول أو القسمة. إذا أون كومونس 9 فوا 2 إيكال 18. إذا هنايا كنبداو غير بعملية 18 ديفيزي باغ 6. إذا 18 ديفيزي باغ 6 إيكال 3. دونك أو إيكال 3. نمشيو ل F إيكال 20 ديفيزي باغ 5 فوا 8 إي ديفيزي باغ 4. هنا عندنا القسمة والضرب والقسمة. سي توجور on commence par la gauche vers la droite, mais on commence de la gauche vers la droite. سواء كانت عندنا la multiplication ou bien la division. donc قلنا باش منخطئوش كنبداو بعملية. إذا هنايا 20 divisé par 5 égale 4. كاين مثلا ما يعرفش مثلا 20 divisé par 5 غير لا طابلو ديال الملتيبليكاسيون 5 هو اللي غنستعملو.
كنطرحو سؤال ما هو العدد اللي غضرب به في 5 ويعطيك 20 سي 4. دونك 4 فوا 8 ديفيزي باغ 4. إذا غنمشيو للعملية الثانية، إذا درنا عملية الضرب، إذا غنمشيو عملية الضرب شنو عملية في. إذا 20 قلنا ديفيزي باغ 5 إيكالا 4. 4 فوا 8 إيكالا 32 إيكالا 32. دونك 32 واش بقى عندنا 32 divisé par 4. 32 divisé par 4 égale simplement 8. إذا جو ريبيت، إذا قلنا لك عندنا تعبير حسابي فيه الضرب والقسمة، سلم الضرب والقسمة، on commence de la gauche vers la droite، كنبداو من اليسار لليمين، سواء كان عندنا في الأول القسمة أو الضرب. إذا 20 divisé par 5 égale 4. donc 4 fois 8 égale 32 et 32 divisé par 4 égale 8. نمشيو للديرنيير كيستيون. عندنا جي إيكالا 14 بليس 7 فوا 2 ديفيزي باغ 16. عندنا هادي لا ديفيزيون 14 ديفيزي باغ 16 فوا 2 ديفيزي باغ 16. أو بيان عفوا 14 بليس عندنا زائد، هادي زائد 14 بليس 16 فوا 2 ديفيزي باغ 16. إذا هذا السؤال رأينا مثله في الأسئلة السابقة في A و B. إذا هنا عندنا زائد وفي القسمة. إذا باش غنبداو on commence par la multiplication et la division. ما عندناش الحق باش ناخدو 14 بليس 7، لأن هذا قلنا كما قلت سابقا شرحت هذا راه كله عدد. 7 فوا 2 ديفيزي باغ 16 هذا راه ان سول نومبر، راه كله عدد. إذا كنخليوه الزائد سواء كان زائد أو ناقص. إذا لا نبدأ بها، كنبداو بعملية الضرب. انطلاقا من هنا في قسمة وداكشي اللي حصلنا عليه في القسمة كنجمعوه مع 14. إذا قلنا كما قلت سابقا كنعطيو لا بريوريتي القسمة والضرب، كنعطيو الأسبقية للضرب والقسمة. إذا كنحتفظو ب 14 16 فوا 2 إيكالا 14 ديفيزي باغ 7. دونك هنايا غنحتفظو ب 14. إذا غنحسبو 14 ديفيزي باغ 16 إيكالا 2. ثم في الأخير كنهزو عملية زائد. إذا نترك زائد هي الأخيرة 14 بليس 2 ألوغ إيكالا 16 إيكالا 16. إذا هنايا غنشوفو هاد لا بروبريتي كنكونو قلنا من خلال هاد ليكزامبل الأخير لا بروبريتي. إذا لا بروبريتي قلنا هي الخاصية. لا بروبريتي dit dans une expression littérale si on a seulement la multiplication et la division alors on calcule de la gauche à la droite. Je répète la propriété dans une expression littérale. إذا في تعبير حسابي أو تعبير كتابي si on a seulement la multiplication et la division إذا كان عندنا الضرب والقسمة فقط alors on calcule de la gauche à la droite. إذا نبدأ الحساب أو ننجز من اليسار إلى اليمين. إذا هنايا هادي بروميير بارتي قلنا كتعلق بأول كور ديال بروميير اني كوليج مات بيوف لي زوبيراسيون سور لي نومبر انتيير ديسيمو. إذا هادي بروميير بارتي الجزء الأول. إذا شفنا بروميير بارتي ou bien première propriété et deuxième propriété. إذا في الأخير أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من خلال قلنا هذه الحصة بروميير سيونس. قلنا كتعلق بدرس لي زوبيراسيون سور لي نومبر انتيير اي ديسيمو بروميير بارتي بروميير اني كوليج. إذا إلى اللقاء إن شاء الله في تتمة هذا الدرس.